جسر؟ هذا كان جسر. امبارح انا اول مره بعرف انه عندنا بالحكومه في شيء اسمه وزير تربيه. مناطقنا يعني ما بنقدر نقول انه وصلنا لشيء اسمه حريه الصحافه. نحن في عنا يعني مثل خطوط تعودنا نلعب عليها وحبال تعودنا نلعب عليها، اللي هي يعني انا ما بقدر يعني في وضع حرب انا لازم اراعي المكان اللي انا عايش فيه، الظرف اللي انا عايش فيه. فيعني انا اتقنت التعامل مع هاي الظروف. هذا انا يعني ما بعزي انه جو من الحريه الاعلاميه. الحريه الاعلاميه ممكن في ظل دوله مستقره ونظام مستقر تظهر ملامحها، بس يعني كبذور وبدايه فالامر جيد جدا. هلا نحن بوضع كتير صعب، بس بنفس الوقت انا بحس حالي كتير حر. يعني كتير اختلفت علينا من ايام النظام. الانسان اللي بيحكي كلمه بينشال فورا بدون اي راسا. يعني علمونا اهلنا نحن من وقت ما كنا صغار بانه بدك تحكي وتحط الحيف وكذا. الحمد لله اختلفت كتير الامور. اليوم صرنا نحكي وصرنا نعبر عن ارائنا رغم الصعوبات يلي هلا باخر فتره داعش يلي مرينا فيها. بس الحمد لله تخلصنا من هذا السرطان في مدينه حلب وقدرنا نرفع صوتنا ونعبر عن راينا. الصحافة صار فيها حرية كبيرة كتير، بس لسه ما وصلت الدرجة المطلوبة. ولكن يعني نحن حاليا بنقدر نحكي اللي بدنا اياه، بنقدر نعمل اللي بدنا اياه، بس بنقول انه في شغلات بتضر بالثورة شوي. فانه نحن في لازم يكون في بالاعلام او في بالصحافة انه في شيء اسمه ضابط اخلاقي. فنحن حاليا ملتزمين شوي بالضابط الاخلاقي، فلهيك ما عم نقدر ناخذ الحرية الكاملة. امشي بسرعة اختكم. 2 نزلت سيلفي مع القذيفة حولي. بس ضمن كل هذا اللي هلا نحن عم نسمعه، كيف برايك في حريه صحافه قدرانين تمارسوا بحريه الصحافه للاقصى؟ ما فينا نقول 100%. يعني نحن من 4 سنين بلشنا كانت 0%، لحد الان فينا نعطيها نسبه 80%. 80% انه نحن عندنا حريه صحافه. يعني فينا نحكي على انا هلا واقف معك هون، فيني اروح على حاجز الجيش، اي حاجز جيش حر قريب فيني يعني احكي معه. هلا اذا قارنا حريه الصحافه بالحرب اللي عم بتصير وبالمعارك اللي ممتده على كافه المدن السوريه، انا بعتبرها جيده كثير. معظم الفصائل العسكريه باستثناء طبعا داعش، الفصائل العسكريه الثوار هنن بيقدموا بعض التسهيلات، وانا لما حتى بتعرض لمضايقات منهم بعتبر هذا الشيء من حقهم، لانه نحن بوقت كثير صعب، بوقت ممكن يفرضوا فيه قانون الطوارئ يلي هو اي دوله ان كان عندها حريات او اي دوله غربيه يلي هن بتمتعوا بالحريات ممكن يفرضوا هذا القانون. وانا يعني بقول انه الشيء اللي عم بيصير عنا شيء كثير ايجابي مقارنه مع الوضع الراهن. اشتاقت يا امي عيوننا لترابها، جف المطر صار الدمع مزرابها. اشتاقت يا امي عيوننا لترابها.